السلام أيها الكرام، واش راكم لاباس؟ جيسبر vous allez bien et vous révisez bien. اليوم انا راح نهضروا على واحد الدرس راهو يطيح بزاف في لي سوجي تاع الباك اللي هو لو رول دي دو بوين. كي تلقى جمله تتكون من جملتين داكور وتلقى في الوسط دو بوين، هاد الزوج نقطتين. على ما تدل هذه النقطتين؟ ما هو الهدف من وضع هذه النقطتين؟ داكور، ما هي مهمة هذه النقطتين؟ الوغ عندنا 3 غول. هاد النقطتين عندهم 3 ادوار. داكور، لي دو بوين سيرف لهاد لي دو بوين واش نديرو بهم؟ اولا انوميري معناتها نرتب اشياء، نعطي لك افكار نرتبهم، نعطيك كلمات نرتبهم، نعطيك مقترحات ونذكرهم لك، نعددهم لك شحال كاين ايتترا. انوميري جايه من كلمه نوميرو. داكور. ثانيا اكسبليكي اللي هي نشرح ونفسر ايتترا. داكور، ونوضح لك الامر. ثالثا جوكستابوزي. هذه جوكستابوزي واش معناتها؟ جوكستابوزيسيون كي نلقاو جملة وجملة ونربطوهم بزوج نقطات، هادوك زوج نقطات باش نقدر نعوضهم بان رابور لوجيك. هذه هي لا جوكستابوزيسيون. لو رابور لوجيك وشنو هو؟ كاين بزاف لي رابور لوجيك: لا كوز، لا كونسيكونس، لوبوزيسيون، لو بوت etc. داكور، هذه هي لا جوكستابوزيسيون. نروحو دوكا برومييرمون نبداو نشرحو في لي نوميراسيون. لي نوميراسيون قلنا بالعربيه معناتها تعداد، ذكر اشياء، ترتيبها etc. نعطيك مثال. شوف تبع مليح هذا المثال باسكو راح نزيد نعطيه لك لو ميم في الدوزيام رول تاع لي دو بوين اللي هو ليكسبليكاسيون، وفي التروازيام اللي هو الجوكستابوزيسيون. Les combattants, les combattants algériens souffraient des obstacles. المجاهدون الجزائريون souffraient، عانوا كثيرا من العراقيل، لقاو بزاف لي زوبستاكل. دو بوين، درت لك نقطتين هنا. لو فخوا ديفير، البرد القارس تاع الشتاء، فيرغول درت لك فاصله. لو مونك دي زارم، قله الاسلحه، فاصله. دي ميديكامون، نقص الادويه. دي تريتر، الخونه. غافيتايمون، المؤونه، نقطه. هنا واش راني ندير؟ راني اون ترين دينوميري لي زوبستاكل، راني نمد هذوك العراقيل تاع المجاهدين، راني نعطيهم لك واحد مور واحد. هذه هي لي نوميراسيون، دائما تلقاهم يرتبوا لك في هذوك الكلمات ويديروا لك بيناتهم فاصله فاصله فاصله، تما تقدر تحسبهم. كاين لو فخوا 1 2 3 4 5. دونك هذه سي انوميراسيون. داكور، نروحو نيميرو 2 ليكسبليكاسيون. كي نلقاو زوج نقطات والدور تاعهم هو الشرح، راح يشرحوا لي، راهم يشرحوا لي. داكور، في بلاصه ما يقول لك سيتادير يقول لك اوترومون دي. داكور، يدير لك دو بوين. فوالا، تبع معايا مليح. لي كومباتون سوفري دو فخوا ديفير، المجاهدون عانوا من برد الشتاء. نقطتين، هاملك نقطتين. داكور. quand il se cachait. D'accord? Quand il se cachait dans les montagnes, la neige était glaciale. هنا شوفوا مليح، اسكو راهو يحسب لي في كش حاجه؟ لا، راهو يشرح لي علاش سفراو من البرد، كيفاش سفراو من البرد هذاك تاع الشتاء. لي كومباتون سوفري دو فروا ديفير عندما يسكوشي، كانوا يرقدوا في الجبل، يتخبأوا كانوا يسكاشي عندما كانوا يختبئون في الجبال، وكان الثلج بارد جدا. داكور، لدرجة التجمد. اوكي، هذه لهنا راهي ليكسبليكاسيون.
نروحوا لا جوكستابوزيسيون كي هذيك زوج نقطتين تدل على ان رابور لوجيك. داكوغ، هذاك الاسلوب المنطقي، اسلوب منطقي تاع لا كوز ولا لا كونسيكونس ولا لوبوزيسيون ايتترا. هذيك التما راهوش سوا اوليو باش يقول لك باسكو يدير لك زوج نقطات، ولا كيقول لك دونك يدل على لا كونسيكونس ما يديرهاش ويدير لك دونك، ولا كيقول لك مي لوبوزيسيون وما يديرهاش ويدير لك زوج نقطات. انت لازم تفهمها من سياق الكلام. كيف نعطيك ليكزامبل، لي كومباتون سوفري. داكوغ، ها توجور لو ميم اكزامبل. المجاهدون سوفروا، كانوا يعانون. زوج نقطات، دو بوين. فوايي. alors لهنا ils n'avaient pas les moyens pour lutter، لم تكن عندهم المعدات للقتال، les moyens pour lutter. هنا واش معناتها؟ كانوا يسوفريو. وعلاش كانوا يسوفريو؟ باسكو ما كانش عندهم les moyens de lutter pour lutter. d'accord. لهنا c'est un rapport logique de cause. Les combattants souffraient parce qu'ils n'avaient pas les moyens pour lutter. Vous voyez, هذه هي واش معناتها la juxtaposition de rapports logiques. D'accord. Les rapports logiques اللي هما la cause, la conséquence, l'opposition, le but. D'accord. Alors هذه هي le rôle des deux points كيعطيها لكم في السوجي. soit تكتب انت كي تقراها soit le rôle تاعها هو l'énumération، ولا ما لقيتهاش énumération ديرها explication كي تحس بلي راه يقول لك c'est-à-dire. وإلا ما لقيتش هذيك صافيك تولي لك ان رابور لوجيك. انت هذيك لي دو بوين عوضهم باسكو، الا ما مشاتلكش عوضهم بدونك بار كونسيكون، ولا ما مشاتلكش عوضهم بمي، ولا ما مشاتلكش عوضهم ببور. داكور، هادو هما لو رول تاع لي دو بوين. و بون كوراج.